المغاربة، تحية لكم. هذا الفيديو هذا غادي نبينوا فيه الجزائريين التطور اللي وصلت له المملكة المغربية بالقدرة الإلهية وبالفضل نتاع صاحب الجلالة الملك محمد السادس نصر الله. ما تنساوش دعموا لنا القناة، اشتركوا، فعلوا الجرس يوصلكم كل جديد، تعاليق زوينة، ال partage، اللايكات. واجيو يا المغاربة نوريو الجزائريين البلاد نتاعنا فين وصلت. اقسم، راني نقسم بالله العلي العظيم، يا المستوى اللي وصل له المغرب يا اللي راه هارب علينا بالاف السنين والاف السنين. الله تحفر بيديك وكرعيك واسنانك، والله ما نقربوه. دخل مليح في راسك، جزائري راه يهدر معاك من داخل الجزائر. والله يا اخو ما رانيش مأمن روحي باللي راني في المروك وباللي هذه راهي المروك. ما كانش يسحب ليا يا خوتي المروك دايرة كيما هاك. والله يا خوتي الله يبارك، كيما كتشوفوا هذه ماهيش المروك، هذه لوس انجلوس ولا نيويورك يا خوتي، هذه ماهيش كازا هذه. شوفوا الله يبارك، شوفوا والله اخي الناس راه خدموا بلادهم. والله هذه ليست دبي وليست نيويورك، بل إنها العاصمة الاقتصادية للمملكة المغربية الشريفة، الدار البيضاء كازابلانكا. يا إخوان، المغرب ولا من أحسن البلدان في العالم الصراحة. والله شوفوا ما شاء الله التطور كيفاش جاير، كل شيء ولا كيتكلم على المغرب وكل شيء كيبغي المغرب. والدليل هي 17 مليون ونص تقريبا سائح اللي زارت المغرب السنة اللي فاتت، وهاد السنة هذه إن شاء الله نتمناو تكون 30 مليون سائح. لما لا، المغرب يستاهل كل خير. شوفوا الجمالية ديال المغرب، شوفوا ما شاء الله. تفرجوا برجولية، الكيران عجبوني برشا في المروك. تفرج العباد كيفاش تخدم في بلادها، تفرج ما شاء الله، شوف النظافة والعفافة، عباد قاعدة تخدم قاعدة تقدم. شوف البلاد كيفاش. نتمناو يشوفوا حال تونس شوية ويقدموا بالبلاد شوية، ولازمنا الحاجة اللي لاحظناها في المغرب وما شفناهاش في مواقع التواصل الاجتماعي، علاش ما هضروش عليها في مواقع التواصل؟ الله اعلم. الحاجة اللي شفناها بزاف في المغرب هي الملاعب المغربية. والله صراحة انا بصفتي جزائري شفت الملاعب المغربية والله العظيم غير تحفة، ارضية الميدان والله العظيم غير ما شاء الله، ملاعب عالمية والله والله العظيم غير ملاعب عالمية. اذا المغاربة كما شفتوا ولله الحمد كل شيء كيعترف بالقوة والتطور تاع المملكة المغربية. الفيديو نتاعنا مازال مستمر، للتذكير فقط ما تنساوناش دائما تعليق زوين، partage، اللايكات، شجعونا بالاشتراك في القناة بحال دائما، وباش نستمروا في نشر دائما المزيد ان شاء الله مثل هاد الفيديوهات هادو اللي كيشرفوا المملكة المغربية الشريفة. ما شاء الله. الله يبارك عليها، تقول مطار ماشي محطة قطار. مرحبا بكم في أكبر محطة قطار في إفريقيا ومن بين أكبر محطات القطار في العالم، محطة الرباط أكدال. هنايا المركز الحيوي تاع المغرب. هذه المحطة تربط بين الخطوط كاع مراكش، طنجة، تطوان، كاع خطوط النقل تاع القطارات فاس يتلاقاو لهنايا، وفيها TGV، فيها الخط العادي، الخط البطيء، فيها كاع الخطوط. المهم يتلاقاو هنا، هما عندهم الاطلس والبوراق وعندهم خط واحد اخر نسيتو. المهم دوك تدخلوا تشوفوا à peu près كيفاش دايرة المحطة هذه لداخل، وشوفوا شحال مراكز تاعها كيما يقولوا الركوب شحال كاين. الله يبارك، محطة بمواصفات عالمية. انا تحبوا تقطعوا من الانترنت، عندهم كيما يقولوا في الانترنت l'application تاعهم ONCF، تدخلوا تشروا ticket تاعهم. هاوليك الشعار تاع القطار تاعهم ONCF، هو من احد الممولين الرسميين كاس امم افريقيا. بعد الدخول مباشرة يقابلوكم هنا شوية les restaurants، ومن بعد يقابلكم المحطة من الفوق. دوك نطلعوا نزيدوا نشوفوها الفوق. ماريكان جدك هذه ماريكان ماهيش المروك يا خوتي. الله يبارك خوتي، كيما راكم تشوفوا راني في المروك يا خوتي، راني نحوس هنايا والله غير شغل اوروبا يا خوتي كيما راكم تشوفوا. الله يبارك، شوفوا النظافة تاع الشوارع، البنية التحتية كي راهي دايرة خوتي. والله غير الناس خدموا بلادهم، بلد راهم متطور جدا يا خوتي، ماهوش كي الجزائر. parce que الملك نتاعهم هنا محمد السادس ربي نصره، شوف واش داير الشعب، فهمت؟ تحس انك رايح تسافر، تحس انك رايح تسافر. اما القطارات ما نحكيلكش، يعني ما شاء الله، راك تشوف ولا ماكش تشوف؟ يعني قطارات ما شاء الله. سمعت c'est pour ça الناس هنا، يعني الشعب المغربي يقول لك عاش سيدنا، الله ينصر سيدنا. Parce que شوف، يعني شوف واش خادم لهم، يعني جلالة الملك محمد السادس، شوف واش خادم لشعبه، يعني المرافق كي دايرين. سمعت ولا ما سمعتش؟ شفت الناس على هنا في المغرب يقولوا عاش الملك، parce que الملك نتاعهم هنا محمد السادس ربي نصره، شوف واش داير لشعبه، فهمت؟ تحس انك رايح تسافر، تحس انك رايح تسافر. اما القطارات ما نحكيلكش، يعني ما شاء الله. راك تشوف ولا ماكش تشوف؟ يعني قطارات ما شاء الله. سمعت؟ C'est pour ça الناس هنا، يعني الشعب المغربي يقول لك عاش سيدنا، الله ينصر سيدنا، parce que شوف، يعني شوف واش خادم لهم، يعني جلالة الملك محمد السادس، شوف واش خادم لشعبه، يعني المرافق كي دايرين. سمعت؟ قصة جميلة حدثت معنا في صباح المباراة هنا في قهوة La Rotonde في كازابلانكا. جالسين نتقهوى، جالسين نشربوا في قهوة، ناكلوا مسمن، قاعدين مقصرين وقاع. خويا ربي يحفظك، هذه هي القهوة La Rotonde، فكرتني ب La Rotonde تاع الجزائر. قاعدين احنا groupe، انا واستر وطوم وقاع كامل groupe. حب خلاص كملنا الاكل تاعنا وحبيت ندفع، جانا انسان طيب حال كمبيوتر، انسان ما شاء الله، قالنا مدفوعه، قهوة La Rotonde تشربوا فيها ومدفوعه، ولا واحد فيكم يدفع. هذه كلمة حق نقولوها، قلنا ولا واحد يدفع حاجه، لانكم انتم خاوتنا وراكم ضياف عندنا ومرحبا بكم. حاجة جميلة حدثت لنا مع هذا الصباح، وهذه المقهى فكرتني قهوة La Rotonde تاع الجزائر. وهذه الحاجة الهائلة هي انك تلقى ناس شعوب جميلة جدا. والقهوة ايش كي دايره؟ قهوة قديمه، تدخل قهوة قديمه، style تاعها رائع جدا. شوف من هاك هم الشبيبة يفطروا. انور، بصحتك، صحة فطورك، مريقل الحالة يا خويا، ça fait plaisir، بالصحه، بالصحه. والله غير هنايا هاو طوم يفطر هنايا. How are you, brother? Good? Very good, very good. الحمد لله. And you good? Very good. الحمد لله. Esther, good? Let's go now. الحمد لله، الحمد لله. الله. تفرج العباد كيفاش تخدم في بلادها. فرز ما شاء الله، شوف النظافة والعفافة، عباد قاعدة تخدم، قاعدة تقدم. شوف البلاد كيفاش. متمناو يشوفوا حال تونس شوية ويقدموا البلاد شوية، ولازم نخدموا شوية على البلاد نتاعنا وما نحسكوهمش. المغاربه، كان هذا هو الفيديو نتاعنا تاع اليوم، ولله الحمد ان يجيك تونسي او جزائري او اي سائح للمملكة المغربية ويفتخر وينبهر بالجمال والتطور تاع المملكة المغربيه، فهذا فخر لينا، وكنشكروا دائما الملك نتاعنا الملك محمد السادس، ربي يحفظه لينا ويخليه لينا ويطول في عمره، اللي عطى قوة وعطى واحد الدفعة كبيرة للمملكة المغربيه. نتمنى خوتي يكون عجبكم الفيديو، نلقاكم فيديو جديد ان شاء الله، والسلام عليكم.